السلام عليكم خاوتي، j'espère كامل لاباس. صحة فطوركم، مرحبا بكم معنا في nouvelle vidéo. في هذا الفيديو اللي راك دينور ولا ما ديروا ولا يتفرج يحب التفرج الباب تاخذ يا جماعة، نقول لكم عليه ولا والو. Imaginez نتوما invité على la télé، même pas même pas ما يعرف اسم الحصة اللي عرضاتو، و en plus de ça en direct. حسبنا وشنو؟ ما باليش. ما يروح ما يعرف والو. اكسيون. بصح بجوج ما حصة هذه صح. وجها لوجه خذ هذا. وجه لوجه راه. كيف ما تعرفش اسم الحصة اللي معرضين فيه؟ ها ها هدر هدر يزح. وشنو هو المستوى الدراسي ديالك؟ Deuxième année. Deuxième année واش تي sixième la crèche sixième واسمك الصراحة بتفهم. انا نعرفك. لي sincèrement نعرفك انا. صح انا ما نعرفك، انت تعرفني. صح هو انسان معروف. ما تصارني. بصح هو شخصية معروفة. انا نهضر معاه ما تصارني، الله يسترك. هذا ما نقدرش يعرفني ما. من أنتم؟ من أنتم؟ من أنتم؟ ما نعرفوش هذا زين، ما نقدرش هذا ما مسكين حتى في الهضرة وتفتلو. Justement قالوا بلي انيس يعني il était très intelligent، حتى كان يعرف الاعراب يعرف كل صح Primaire. يا خالة صفوان رجعوا. تقدر تعرب لنا اكل احمد التفاح؟ الجملة تقدر تعرب الجملة هذه؟ اكل احمد التفاحة. اكل هل هو فعل مضارع ولا فعل ماضي؟ اكل فعل مضارع. واحمد قولي français. احمد واش نعرف؟ قولي futur passé. واحمد واش نعرف؟ و présent. واش نعرفوا احمد؟ ها؟ احمد واش نعرفه؟ اسم. Mais انت حمار، كاين حمار من حمار، انت vraiment حمار. Je pense pas انا كنت عارف ال primaire excellent. علاش تدخلي في هاد العفايس يا les hommes دوكا في العربية الفصحى انايا؟ لا ندخل لك انا بالفرنسي. Bien sûr. التفاحة واش نعرفوها؟ فاكهة، خضر. فاكهة دوك قاعد بها دوك sérieusement دوك. تفاحة واش نعرفوها؟ فاكهة. التفاحة واش نعرفوها؟ فاكهة. تفاحة تعرفوها فاكهة. انا تفاحة، انت تفاحة، انتم تفاحات، نحن تفاحان، انتم تفاحات. التفاحة واش نعرفوها؟ فاكهة. التفاحة نعرفوها فاكهة. خضرة واقيلا بطاطا تفاحة. تفاح فاكهة، تفاح فاكهة، راك سير بلي تفاح فاكهة واحد البطاطا. فاكهة، تفاحة فاكهة. جيب يدك لهنا، جيب جيب. تفاحة فاكهة يا الفاشل. حياتي كاع وانا نقري فيك في الإعراب باش تقول لي هكذا. لا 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 أنا تفاحة. خلاص خلاص أستاذة والله غير نعود نراجع دروسي. Voilà خاوتي، كان هذا هو الفيديو تاع اليوم، j'espère تكون عجبتكم. ما تنساوش خاوتي، plus important plus important، تابوني في la chaîne YouTube، دونا j'aime في la vidéo، et صحة فطوركم et سلام.